عنا شقة اليوم بإزميت بإطلالة على البحر، غرفتين وصالون، 3 حمامات، بمساحة 125 متر، بالشقة بلاطة كاملة لوحدك. البناء عبارة عن 5 شقق. أنا رح أبتدي من الإطلالة من الصالة. أتمنى شايفين عندي إطلالة البحر. طبعا هون انا عندي ما في شيء بيطلع، انا اساسا عندي هون كراج، بتجي السيارة من هون بتفوت على قلب الكراج، او بتحب تصف من ورا ما في مشكلة. يوسف كفتاجي عندي اياه هون، سيكا بارك عندي اياها 7 دقائق بالكثير، عندي محطة ترامفاي، عندي سوق بقلب هالمنطقة 3 دقائق، بازار نفس الشيء كل يوم اثنين بيكون في عندي بازار بيكون موجود. عندي هون البلكون، وعندي انا هون مساحة صالون، مساحة حلوة. طبعا الشقة بعد بدها تشطيبات صغيرة بتخلص، من بويا شوي، من تسطيح شوي بالأرض، وناقصها المطبخ، وناقصها طبعا الدرابزون تبع البلاكين. وعندي هون المطبخ أنا، طبعا المطبخ رح يكون مثل حرف اللي هون، يعني عندك مساحة أنت كل هالمساحة مطبخ كتير كبيرة، الإطلالة هون موجودة، وعندك هون المساحة كلياتها. في هون بلكون كمان، يعني هيدي البلكون إذا أنت قادر تسكرها تأززها كلياتها صار عندك خصوصية حلوة. كمان هون إطلالة البحر مثل ما شايفين. عندي أنا هون حمام، مدخل باب الشقة موجود هون. طبعا البناء ناقصه بس المرمر وناقصه الدرابزون والتصليحات مثل ما حكيت عنها. الصالون هون والمطبخ هون وحمام هون، توزيع كتير حلو. بقية الغرف في النوم هنيك غرفتين نوم مع حمام الماستر موجود. عندي هون الحمام، الغسالة بتنحط هون، الدوش رح يركب. وعندي هون غرفة إلها 3 اتجاهات الشقة.